شايل في ايدي ولا 2 كيلو. بصوا كده مش قادر. بسم الله ما شاء الله. الهودي دريس اكتر نمره اشتغلنا فيها في الشتاء اللي فات. حاجه محترمه جدا جدا. نزلت بقى بالابديت بتاعها الجديد. زي ما انت شايفه الوانها، ده مثلا ده بترولي، ممكن كافيه اسود، زيتي، او منت وزيتي، واللون اللي هو بقى ايه البيبسي، ممكن نقول ده البيبسي، صح كده؟ ده مش بيبسي بقى. اما بس ماشي شغال معاك بيبسي نقول اللي انت بيبسي، عايزه. نقول بيبسي. تمام كده لحد ما نعرف اللون ده. لو عرفت اللون ده قولوا لنا في الكومنتات يا جماعه. تمام كده. همسك لك واحد كده، امسك لك الزيت الفاتح او المنت، خد كده يا عبده عشان اشرحه لك. ده طبعا حاجه زي عبايه، عبايه او زي دريس طبعا، بس انت بقى على الخامه الميلتون دي جديده، دي حلاوتها. زي ما انت شايفه كده الخط اللي في النص ده رادد، جيبين هنا انت ماشيه اقسم بالله اقسم بالله. اللي بياخده بيبقى شياكه جدا عليه، بيبقى حكايه. طبعا انت الهودي ده خارب الدنيا في البنات والرجالي وكل حاجه. اي حد بيلبس هودي، بس انت بقى كست ليدي متجوزه الكلام ده كله، الهودي بيبقى صعب عليكي. لكن انت لما تجيبي حاجه متبطنه وحاجه محترمه زي دي، طبعا ده يا جماعه بضمان بضمان ضد الوبره. طبعا الكلام ان ده مش وبره يا جماعه، ده اسفنج. ده يا باشا بيتخفف، بيبقى خامه ضعيفه جدا جدا جدا. الخامه اما يبقى الهودي كده، انت بتشتري هودي صح، بتشتري حاجه محترمه. الكلام ده كله مبطن تبطينه عالميه. بص يا باشا، انا عايزك تيجي هنا برضو تقفيل، مصنع تقفيل محترم، ولا في اي حاجه. انا بقول لك المصنع ده بتاعنا، اعتبري في وش اي حاجه، ضمان معاكي سنتين، ما تشغليش بالك بيه. خدي اغسلي واشتغلي وما تشغليش بالك باي يعني زيه حاجه. زي الغساله. تمام يا باشا، كله تمام كله تمام كله تمام. موديل طبعا انتوا غني عن التعريف. تلبيس طبعا بسم الله ما شاء الله، يعني هو مدارين انا اهو، وانا 110 كيلو، 110 طن، فتمام يعني كله تمام.